كل الشيء ال upcycling اللي بنستعمله، اول شيء بتحافظ على البيئه، ثاني شيء ما بعود عندك زباله، ثالث شيء بتحول الاشياء اللي بدك ترميها لاشياء حلوه واشياء نظيفه، وبتعلم التوفير بنفس الوقت. نحن بإبرة وخيط بنفتح على طول دورات تدريبية. عندنا دورات معددة، عندي تفصيل الخياطة، عندنا دورة لل tote bag، عندنا upcycling، يعني كل شيء عندنا مستخدم نرجع بنعيد تصنيعه ليطلع بحلة جديدة، وبنعمل patchwork كمان، دورة patchwork، وبنعمل دورة تطريز handmade ودورة تطريز الكتروني.